المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا كما تكلمنا البارح، شفنا كيفاش بلاتير وين تكلم على كرة القدم الجزائرية، الكرة العالمية، التوقف تاعها، بزاف صوالح وين ما ذكرش، قال باللي 2014، هدر على 2014، هدر على السيد الحاج محمد راوراوة. واش يسوى السيد الحاج محمد راوراوة؟ واش قدم السيد الحاج محمد راوراوة؟ قال باللي قدم للكرة العالمية، ماشي الكرة الجزائرية ولا الكرة الإفريقية. بقانون ماذا؟ بقانون باهاماس. قدم للكرة الجزائرية بقانون باهاماس. ها الرجالة وين يسواو؟ الراجل قال لك روح سقسي عليه برا، ما تسقسيش عليه في الدار. لا انت من الكوزينه للطواليت داير شيكور. في الكوزينه تقول لهم خلوا يعطوني زيدوني، وفي الطواليت انت اللي تطول في الطواليت، روح ديها وروح معاك هذيك. الا في كوزينتي في الدار داير شيكور في الكوزينة تقول لهم هذا ما كان ماكله زيدوني، وتروح للطواليت تقعد كيما تبغي مبلع على كاع الغاشي. هذيك ما كان له، هذه ما كان له. شو الرجاله؟ الرجالة روح برا تعرفه، رجاله تعرف الرجال، يعرفوا الرجال. خاطر ما نجموش نكومبارو. انا تجي طايحة كنقول نديرو الفرق ما هو بين الحاج وبين زطشي، تجي طايحة. لازم الحاج ديرة مع رئيس اتحادية تاع الالمان، مع رئيس اتحادية تاع طليان، ديرة ما ديرهش مع الببوش، ما يجيش مع الببوش. الحاج لازم يدير له مقارنة تاعو، ديرة مع الالمان. ديرة الحاج كان رايح يدير وزير الشبيبة ووزير الرياضة، قال لهم كيما هكا لازم نخدموا. هذه دايرينها les Anglais، دايرينها les Allemands، هما الاولى داروها، دايرينها les Anglais وزادوا داروها الطلاين. قال له وين رفع الراية الجزائرية، الراية ولات ما بين في العالم، ما بين الامم، الراية الوطنية الجزائرية. ماشي انا هدرتها ودي، راه بلاتير هدرها. خاطر كنتو تقولوا لنا غير نتوما راكم تهضروا، راه بلاتير فاني كهدر. عايرو بلاتير، عايرو بلاتير، عايرو لنا فانيك بلاتير، ماشي غير انا هدرتها. اودي الحاج، الحاجة اللي شوف الحاج الحية اللي هدرها، الحية اللي دارها، الحية اللي دارها الحاج مكاش كاع، مكاش تاع قانون باهاماس، تاع قانون باهاماس اللي كشف des anciens joueurs وزاد كشف البطولة المحلية اللي يا ودي الحاج كيعرفها باللي ما تسلكش. وشحال من واحد يهدر يقول لي يا ودي الشوبير خويا اسمح لي، الحاج لهب l'équipe nationale ونسى البطولة. يا ودي صح صح، ايا نكومبارو شوية، نكومبارو، نطيحو القيمة، نهودوها حتى لعند زاتشي. البطولة هذه كنتو تهضروا عليها، كي تقول لي بلي طيح من القيمة تاع البطولة. الحاج محمد راوراوة العهده تاعو، نبداو باش خلينا نبداو coupe du monde، خلينا نبداو coupe du monde، نهضروا نتكلموا على راخر، نتكلموا على كسموه محرز دا احسن لعاب سطيف coupe d'Afrique، لياسما finale، بجاية تضرب على الطيحه و finale، العلمة demi-finale، شلف demi-finale، لامسيه ابعد نقطة، JSK ابعد نقطة، مولودية وهران ابعد نقطة. ايا وين راك رايح خويا؟ قول لي وين راك رايح؟ حنا بالعباس meilleure équipe ورايحه دير زعما كو دعموها رايحة دير. نعرف، ما نكذبش عليكم، نعرف انا اي دروك نهضر لكم. انا معظم les présidents كاع نعرفهم، معظم les présidents نعرف. président تاع بالعباس نهدر معاه، قال لي لو كان الحاج كان غادي يعاوننا ويوفر لنا كلش باش نوصلوا لابعد نقطة. قال لي هنا هذو ما عاونوناش، قاعدوا يقارعونا باش نتاليميناو في تاع ال championnat. قال لي خموا على ال championnat، في تاع ال championnat ما كاش les matchs retard، ما كاش منا في تاع الناس تلعب وصايب. هيا باش نقولها لكم هذه، هيا نقولها لكم شكاين. نعرف اللعابه، نعرف les présidents، نعرف les comités، نعرف les cuisiniers، نعرف كاع نعرفهم. ما كاش كي نعطيك معلومة خويا روح ترقد، نعرف كلش. وعلى هذيك نقولوا بلي يا ودي اليوم شوف شوف بالعباس تلعب la coupe d'Afrique، تلعب رايحة رايحة رايحة. شو ولاو يديروا لها؟ ولاو يديروا لها في عراقيل، كاعكم عاقلين عليها، يروحوا يديروا لها في عراقيل. نهضر مع ال président، تلاقيت به، نهضر معاه. تلاقيت به نهضر معاه، منا الشيخ منا كيف قلت له كان عندكم تروح لابعد نقطه. قال لي كو كان وحده والله العظيم ما جبت له الا الحاج، وربي يشاهد، وراه بالك يشوف فيا، بالك يشوف فيا، ولا الناس اللي كانوا قاعدين راهم يشوفوا فيا. والله العظيم وحده قال لي كو كان الحاج كنا نروحوا لابعد نقطه. قال لي بصح ميزة، قال لي تشوف جماعة هذو، قال لي ولاو يديروا لنا في عراقيل، في طوع نتاليميناو، في طوع ال championnat، في طوع ما نلعبوا، في طوع les matchs retard، باش ندخلكم مليح في ريسانكم هذه. قال لي بصح كل حاجة كان يدير لنا، كان يدعمنا، يعيط. الحاج كان داير سيدي موسى cadeau les équipes اللي يوصلوا للدور المجموعات، demi-finale، finale، يدير لهم cadeau في سيدي موسى، كلش خالص من عند الاتحاديه، باش تلعب في باش تحضر في ظروف حسنه. روحوا سقسوا سطيف، سقسوا الياسمه، سقسوا، روحوا سقسوا برك، سقسوا الناس. الا انا نكذبوا عليكم، روحوا سقسوا. انا نشوفوا سطيف كيفاش راهم يديروا لها. سطيف احسن فريق، نهدرها انا supporter تاع CRB، بصح نهدر الحقيقه. سطيف احسن فريق، شو كانوا يديروا لل président تاعهم؟ شو كانوا يديروا لل président تاعهم؟ يدبروا له في عراقيل، يدبروا له في تهم، يدبروا له منا، بيلصقوا له تهم، بيلصقوا له من، ما كان والو. خاطر على سطيف عندها شباب، عندها مواهب. حاج يضرب عليهم الطبل كي يسيب مواهب بوصوف، كيما يضرب عليه الطبل يقولوا تهلاو فيه هذا الولد، تهلاو فيه، طلعوه لي. كاين اللي يقول لك بلايلي وين كان ورا اخر، نقول نوري لكم. ها ولا بلايلي، ها وين كان في الاولمبي، هيا لا ولا ها ولا مع عواد. هاك تشوف الحاج كيفاش كان يخدم مع الشباب، كان يطلع فيهم، ها ولا وين. من بعد يجي يقول لك كان حاقرو، ما كاش حاقرو، ما حقروش، ما حقروش. بلايلي المحيط اللي دار به ماشي ما هو لا ورا بلايلي، ها ولا طالع في l'équipe nationale. بلايلي باش نقول لك كلمه، الحاج محمد راهو عاون يا ودي، خليها. هضروا مع بلايلي، روحوا بلايلي على ما تجبدولوش على كيفاش العقوبه، روحوا جبدوا له، روحوا جبدوا له تعرفوا شا كاين، روحوا عند باباه جبدوا تعرفوا شا كاين. نهار اللي النهار راحت عنده mais قال لهم الحاج كوبا وكلش، ما فوتوش كاع الحصه، راحوا عند النهار، النهار راحت عنده قالت له كيفاش ومنا والعقوبه، mais قال لهم نشكر السيد الحاج محمد راوراوا، الحصة كاع ما فاتتش، كاع ما فاتتش، كاع كوبا. قال له هي ما تفوتش، هي هذا مازالوا يامنوا بالحاج. قال له هي ما تفوتش، هي حقيقه. قال له مازال يامنوا، يا وقال الحق ما كذبش. او تحية الحاج، تحية الحاج محمد راوراوا. قال اي بلاتير شا قال لهم؟ قال لهم اعطى الكثير لكرة القدم العالميه. تما هو mais قالها كيما قانون باهاماس، الناس كاع استفادت من قانون باهاماس، الناس كاع استفادت، كاع الناس ولات عندها les joueurs، كاع الناس استفادت من قانون باهاماس. وزيد الافكار تاوعو، زيد انفرتينو المعلومة اللي عندي، انفرتينو يعيط له، تكون باحره يعيط له الحاج قانون فلاني قانون فلاني، يحلوا المشكل في 2 دقائق 3، يعطيه الحلول. جيني يجي دروك يهدر، يجيني برقوقه تهدر لي في الحاج، ولا واحد يوتيوبر يجي يهدر في الحاج، باغي يشيتو لزاتشي يهدروا في الحاج. les connards. حنا كيما شحال واحد يقول لي انت تعبد، يا ودي ما نعبدوش، حنا نهضروا على الشخصية تاعو، نهضروا على الخصايل تاع الرجال. حنا ولا فينا واحد الطبيعه، بنادم يدير فيك 10 صوالح، 9 صوالح ملاح، العاشرة ينسى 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 ينسى، العاشرة ينسى، يدير لك هاك، يبدا لك من العاشرة هذيك والو، ينسى دوك التسعه، يبدا لك من اللي يمشي مليحة ويجي جاي. هاودي هاولا نساو بالسيف، هاولا كان معاونك ولا كان والله غالب بالسيف، ها عقل على الخير وصايك. ما تبقاش تقول التالية ما بغاش يعطي، ما بغاش يدير لي ولا ما بغاش يعطيني ولا لا، عقل على ذوك التسعه، العاشرة محيها، قول لا التسعة صوالح دارهم فيا ملاح، العاشرة الله ينعل والديها. هذه اللي نعرفها انا كيما هكا، هذو هما رجال. الراجل ماشي يدور على خوه في 4 دورو يدور على خوه. تحية الحاج محمد راوراوه، وانا مع الحاج وما ندورش في كلامي. مليح زومين. الاول هذا زاتشي تاع la FAF، زاتشي تاع la FAF اللي تعطي له اللجنة الولائيه تاع الاستثمار اللي يرأسها، يعني باش هكذا، ولكن نبينوا له الحقائق. الحقائق اللي يعني les blessures les plaies اللي دارهم هنا في تيارت. زطشي يدي 1000 هكتار. Les blessures les plaies اللي دارهم هنا في تيارت. زطشي يدي 1000 هكتار. زطشي يدي 1000 هكتار. زطشي يدي 1000 هكتار. زطشي يدي 1000 هكتار. يدي 1000 هكتار في الرشايقه، في المنطقة اللي تتسمى الرشه وام الزبوج. الرشه وام الزبوج. الرشايقه هذه يعني راها الاولى وطنيا في انتاج البصل، والاولى وطنيا في انتاج الثوم، وعندها مكانه مرموقة في انتاج البطاطا وخيرات ربي. ها هم وين يجوا يدوا الارض ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي، ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي. فيه يجوا يدوا الارض ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي.